الا تشهيتوهم اجي وجدوهم معايا في الدار بطريقة سهلة، كيتخاموا اقتصاديين مقرمشين ولذاذين بزاف. كريمة ديال اللوز غادي نحتاج ليها هنايا اللوز اللي غادي نطحنو. الا عندكم اللوز هكا بودغ واجد تقدروا تستعملوه. من بعد ما طحنتو غنزيد ليه السكر، كاين السكر vanillé وزهرة ديال البرتقال، غادي نزيد الزبدة، غادي نزيد 2 معالق كبار ديال النشا، قبيصه ديال الملح، جوج ديال البيضات، ونعاودو نخلطوهم مزيان. مقادير مضبوطة غادي نخليهم لكم مكتوبين لتحت. غادي ندير كريمة اللوز في poche غير باش كيسهل عليكم انكم ديروها. الا ما عندكمش ماشي مشكل، كتعمروهم غير هكا بمعلقه، كديروا شوية هكذا من الفوق ومن بعد كديروهم في اللوز effilé، كتدخلوهم الفران من الفوق ومن التحت على 180 درجه، وتخليو ليهم الوقت هكذا حتى كيتحمروا، تبقاو مراقبينهم. صافي، غير كيتحمروا هكا كتخرجوهم من الفران وكتقدموهم، كيجيو لذاذين بزاف مقرمشين، ضروري تجربوهم. كيف ديما عجبتكم الوصفة ما تنساونيش تعليقاتكم الزوينة وبزاف ديال القلوبه. بالصحة والراحه.